صباح الخير عليكم، صباح النشاط، صباح الحيوية. إن شاء الله تكونوا بخير، ربي يدوم عليكم الصحة والعافية. نهار جديد، روتين جديد. اليوم بعد ما راحوا ولادي يقروا عاودت وليت رقدت شوية، كنت مريضه ب la grippe، قلت خليني نريح شوية ونعاود نولي نكمل واش عندي. بعد ما نضت وجدت قهوة نقعد بها راسي. انا من الناس اللي نبغي نكمل شغلي تاع الدار الصباح، ما نبغيش نخليه العشية. اول حاجة نبدا بها هي الفطور، نبغي كي يجوا ولادي من l'école يلقوا الفطور واجد. بعدها نفوت نقي les sanitaires ونسيق، واذا عندي قش نغسله. هنا جبت لكم هاد المنظمات، على بالي بلي كامل تعرفوهم، حبيت نشارك معاكم كيفاش راني منظمة المواعين تاوعي. هنايا راني حاطه ال service à table، حاطه معاه الكيسان، حاطه معاه الغر، خبي فيها واش تحطي في la table واش عندها. معناتها كي يجي عندك الضيف direct تروحي direct هذيك la boîte ولا المنظمة ولا porte-manger، كل وحده وكيفاش تسميها، direct تعرفي واش فيها. قال هذه فيها مواعين الضياف، تروحي direct تجبدي، ما كان لا تقعدي كل حاجة في جهة تقعدي تحوسي على المواعين وين راهم. كيما هنا انا قلت لكم حاطه service à table، حطيت معاه الكيسان، حطيت معاه ديري معاه سرابيت، المغارف، كل شيء تحطيه. كيما هنا راني حاطه تاع القهوة، حاطه service تاع لاتاي، service تاع القهوة بالحليب، les assiettes تاع الكاطو، porte-serviettes، porte-cuillères، البريق. هنا مازال خصني نزيد نشري تاع الحطه كاملة تاع القهوة. انا عندي بصح كي رحلت هاد المرة انا ما جبتش كاع القش تاعي، جبت غير حاجة خفيفة، ما بغيتش نكثر على روحي خاطرش نغبنت في الرحلة اللي فاتت. وهادو المنظمات عاونوني بزاف في الرحلة، الحمد لله حاجة ما تهرستليش، كيما ديتهم كيما لقيتهم. على بالي التصوير راه شوية عيان، خاطرش كنت نصور بيد وشاده بيد، قعدت كي نحط التليفون تاعي ولدي يرفده لي ويهرب بيه. هنايا حطيتهم ستفتهم في les placards، حطيت وحده فوق وحده، vraiment ما يدولكش البلاص ويقعدوا منظمين. Les boîtes راهم متوفرين partout، راهم 120 mille 5. هنا درت كاع صوالح الكاطو اللي نحتاجهم في الكاطو كما راكم تشوفوا. هنا هاد la boîte درت فيها طوابع هادو تاع ال inox وتاع البلاستيك كامل، درتهم يتنفخوا، درتهم في الماء l'eau de javel، وكي يقطروا نعاود ندير لهم porte-manger ونحطهم هنا في هاد المنظمة. هادو هنا تاع الشباح باش ما يهملوليش، درتهم في هاد la boîte صغيرة. كيما هادو اللي نحتاجهم خليتهم غير هكا، وهادو اللي ما نحتاجهمش درتهم في الساشيات، يقعدوا منظمين على حالهم. كي نجي نجبد direct ما نقعدش نحوس على كل حاجة وين راهي. كنت دايرتهم في les porte-manger بصح داولي البلاص، حطيتهم غير في les sachets، ما يصرى لهم والو، يقعدوا على حالهم. راني في شحال مجرباها، معتمدة هذه الطريقة. بالنسبة للاخوات كاين اللي عندها بزاف بزاف الدوزان تاع الكاطو، تخير porte-manger تكون كبيرة اللي ترفد لها كاع الطوابع تاعها، نجم دير زوج على حسب انت وما عندك. انا ما عنديش بزاف، عندي غير الطوابع اللي نسحقاهم الكاطو، ما نديرش الكاطو بزاف في المناسبة، ندير في المناسبات كثرة. هنا جيت ننظم هاد ال service. هنا راني حاطه الكيسان، هذا نص تاعها راني حاطتها في الكوزينة ونص راني باغي ندسه. بغيتش نكثر على روحي المواعين بزاف في الكوزينة، ننغبن بيهم. بغيت ننظمهم هكا ونحطهم في البلاكا. يجوني ساهلين، وقت ما نحتاجهم نروح direct نجبدهم، راني عارفه كل حاجة وين راهي. على بالي هذه تعرفوا هذا التنظيم تعرفوه كاع، غير بغيت نشارك معاكم كيفاش راني منظمة. وبالنسبة انا عندي مواعين قلال، ما جبتش كما قلت لكم كاع المواعين تاوعي، جبت غير حاجة خفيفة خاطش نغبنت كما قلت لكم في الرحلة، جاتني الحالة صعيبة مع كنت نسكن في 5e étage، ما جاو يهودوا هذاك القش ووصلناه هودوه لتحت، نغبنوا بزاف. قال لي الزوج ماذا بك هاد المرة ما تكثريش المواعين بزاف، ما نقعدش نغبون بيهم. بصح كي جيت هنا لقيت روحي بزاف صوالح نسحقهم ما جبتهمش. نولي كل ما نهود لسعيده كل مرة نجيب معايا واش نحتاج، وما نكثرش، انا ما يجينيش ضياف بزاف parce que راني بعيدة بزاف بزاف. هنا كاع واش تحتاجي في la table، تحطيه فيها les serviettes، مغارف، فراشيط، سله تاع الخبز، كيسان تاع ليموناد، كيسان تاع الماء، les sets de table. انتي واش تحطي في la table تاعك، كلشي تحطيه في هذيك ال porte-manger وتستفيه. وقت ما احتاجيتي كيما قلت لك تروحي direct لهذيك la boîte وتجبدي منها، تلقي صوالحك واجدين. حتى بالنسبة للاخوات اللي يبغوا يديروا كرتونة رمضان، ننصحك بهذه دسي فيها واش راكي رايحة تخبي رمضان، تنفعك مليح. هنا جيت نحط المصروف الشهري تاعي في هاد السلة، ما بغيتش ندير تحت ال potager، تحت ال potager شوية فيها l'humidité، ما بغيتش نحط فيها. جيت ندير فيها هاد السلة وندير فيها هاد البلاكار. بالنسبة هاد البلاكار اللي راني نحط فيه، هذا البلاكار في ال couloir، placard والله ينفعو بزاف. كيما اللي ما عندها الضيق ننصحك ديري بلاكار، لا بغات ديريه في ال balcon، surtout اذا البالكون تاعك كان مبلع، ديري بلاكار، ديري يهز لك المواعين، يهز لك كيما هكا صوالح alimentation، باه تبقى لك الكوزينة تاعك خفيفة، ما تنقي ولا تجي تغسلي تلقي كل شيء خفيف، ما تنغبنيش تقعدي توخري في الصوالح. كانت هذه التدبيره تاعي، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله دعموني وديروا لي اشتراك وديروا لي تعليق وديروا لي j'aime. كل اخت شافت la vidéo تاعي نقول لك الله يعطيك ويمنيك. كانت هذه النتيجة النهائية تاع البلاكار كيفاه نظمته. اخواتي حتى تقدروا تحطوا فيهم سميد الفرينة، تحطوا وحده في وحده فوق وحده، غادي يجوا منظمين وما يدولكمش البلاصة. كان هذا كما قلت لكم التنظيم اللي درته بالنسبة هادو المواعين اللي ما نسحقهمش كل يوم، حطيتهم هنا بجهة. وهنا حطيت بعد ما حطيت السلة تاع مصروف الشهري. هذا ال placard juste حدا الكوزينة، يعني ماهش بعيد بزاف، كي نبغي نجبد ما ننغبنش. étage فوقاني حطيت فيه الماشينه تاع الخياطة. ان شاء الله هاد la vidéo كانت عجبتكم، بقى لي غير نقول لكم مع السلامة.